أنا محاكاة لشيء موجود في عقله. أنا إيماءة لماضيه وحاضره، أما مستقبله فتلعب به أنامله لعبة الخيال والعاطفة. أريدها نحيلة نحيلة هشة، ليس كالرخام بل كالزجاج، كالبلور أريدها، وفي نقائه أيضا. أمسية عاشقين. أمسية عاشقين مسرحية من تأليف الدكتور نعيم عطية، إخراج رضا الجبري. المشهد الأول: في الغرفة تجلس صاحبة المنزل، تدخل الخادمة. أعرف لماذا أتيت، قلب الأم دائما هكذا. من أجل ميدو أتيت، كلنا نعرف رغم كل شيء حضرت. ساهم النظرات هو، صموت دائما، ليس له أحد. ظلت المرأة وحدها، جالت بخطوات وئيدة في عتمة الغرفة، ثم جلست على كرسي خفيض بلا مسند، ضمت ركبتيها العاجيتين وأسندت إليهما حقيبة يدها. في العتمة لمع البلاستيك الأخضر، دست أصابعها داخلها، اطمأنت نظراتها لما لمسته في الكهف الصغير المظلم. كعصفور ضئيل سكنت في جلستها، لم تنتظر كثيرا، دخل بخطوات مسرعة، ثم وقف ينظر إليها في تثاقل. رفعت إليه وجهها، كان على الدوام شاحبا نحيلا، شفتان باهتتان واهيتان، فقط العينان واسعتان عسليتان، رشفتا كل ما في الحجرة من ضوء زهيد. طلاقت نظراتهما وظلت متشابكة للحظة كحركة انتشال. ذهب إلى النافذة وفتحها، دفع الضلفتين الخشبيتين بقوة فارتطمتا بجدار الغرفة الخارجي. رفعت ذراعها إلى عينيها لوقايتهما، ثم همت أن تقول شيئا، استدار إليها. أعرف أن الضوء القوي يضايقك، أجل أعرف كل ما تريدين أن تقولينه، أعرف كل شيء، لكن لا أريد أن أسمع الآن شيئا. أذكر آخر عبارة لك وأنت ترحلين، هل تريدين أن أقولها لك؟ لا أستطيع، هذا ما قلته. سعيد إذ أجدك هنا، لا تتصوري أنني لست سعيدا لحضورك. أعرفك جيدا، تقول أشياء ثم تندم، لم تتغير. ولكن ليكن في علمك، لا أريد مشاكل. ماذا تعني؟ وجع دماغ لا أريد. لا أفهم. هنا في هدوء المسنون يطلبون العزلة، يطلبون أن يتركوا وحدهم، يطلبون أن نتركهم وحدهم، يطلبون أن نتركهم يتركوننا وحدنا. وأنا من شدة حبي لأمي تعودت أن أحب أن أترك وحدي. 5 سنوات من السكينة تخيم على البيت، لا ينغص حياتي أدنى منغص، أنا هنا في سلام تام. أشاحت المرأة بوجهها وانشغلت بالنظر من الشباك البعيد، سماء كابية وسحاب جامد كالرخام. لماذا لا تنصتين إلى ما أقول؟ أنصت.
لم تتغيري عما كنت عليه، دائما لا تنصتين ولا تلتفتين إلى ما يقال لك، دائما لا تكترثين. لا يتغير المرء بسهولة، لكن يجب أن تتغيري. أنت مخطئ، على الدوام مخطئ. أبدا، لا يعجبني ذلك. أنت الآن في بيتي، ما دمت قد سعيت بقدميك وجئت لابد أن تتغيري. هل كان السفر مريحا؟ القطار مكيف. والجميع كيف حالهم؟ يسلمون عليك. وأخوك لا زال يكرهني؟ تتوهم أن الجميع يكرهونك. على أي حال، لما أسأل؟ هذه أمور لا تعنيني. آسف إذا اشترطت مجيئك وحدك ولأني لم أنتظرك على المحطة، ولكنك لم تخبريني بمجيئك. منذ أول لحظة انتظرت عودتك، كان يمكنك أن تجيئي قبل ذلك. بيتي تحت أمرك، إنه بيتك. هل تنوين البقاء حقا؟ سوف أرى. منذ البداية لم أتوقع أن يطول غيابك. ما الذي يضحك؟ أنت تجيئين فيساورني الشك منذ أول لحظة في أنك ستبقين طويلا. يا لنا من زوجين مضحكين. ما الذي يجعلني مرتبطة بهذا البيت، بهذه الحوائط والغرف، كل هذا الارتباط؟ عنه لا أستطيع البعاد، وإذا رحلت حملته في أعماقي مثل جنين حبيب موجع. ألا زالت معنا هنا؟ من؟ فهمت. فوق تلزم غرفتها وترعى قططها، ميدو قطها الأسود المفضل، تصطاد الفيران لطعامها. رغم أوجاع المفاصل ستجدينها منحنية على مصيدة الفيران تترقب فرصة. عندما نزلت من التاكسي ودخلت، خيل إلي أن ثمة من يختبئ في بئر السلم، عيناني لامعتان في العتمة لا تطرفان. إنها أمي التي ماتت منذ سنين تنزل درجات السلم بخطوات متئدة ورصينة. بالعكس، أمك أحبها. عندما ولدت ميدو أهدتني سوارها الذهبي ودعت له أطيب الدعوات. أوهام، لو ظل ابننا يحيى. ألا زال أخوك يكرهني؟ لم يكن الذنب ذنبي عندما انحرفت السيارة. أحس بالأمان هنا. أليس هذا بيتي؟ أليس هذا بيتنا؟ لابد أنك جائعة بعد هذا السفر الطويل. يا لي من جلف. انتظري، أعددت لك شيئا من الطعام. دادا، ما بك؟ لا لا تكلميني، لا تقتربي مني أرجوك، لا تقولي لأحد إنك رأيتني هنا. دادا مبروكة، ما بك حقا؟ لا أقدر، لا تطلبي مني أشياء مستحيلة، سأدفع الثمن غاليا، نظراتها ترقبني من داخل السقف، أدفع لارتكاب أفعال أندم عليها. هل أنت نادمة؟ انتهى، لابد أن أنال خلاصي. أحب أن أساعدك. لا أحد يقف إلى جانبي، كما أنا بحاجة إلى من يفهمني ويعطف علي. أنا حزينة جدا من أجلك.
لماذا لا يحاول الناس أن يفهموا بعضهم بعضا؟ دعك من هذه المواعظ واسمعيني. هل لا أقدر، لا أقدر، ليس عندك فكرة. ماذا تطلبين مني؟ يجب أن تتغلبي على ضعفك كما تغلبت عليه أنا. من أجل هذا جئت. تكلمي. تجلس هناك فوق منزوية في مقعدها، مهمومة على الدوام، مرقة البال، تفكر، لا تفعل شيئا غير أن تفكر. أرق دائب في ميدو بالطبع، تفكر، مشغولة الخاطر عليه، غارقة في حلم، تتدثر بشهلها القرمزي صيف شتاء، قدتها في حجرها أو عند قدميها، لونه لون الخف الذي تلبسه، وتقول متنهدة وتردد: أمنيتي أن تعود إلى بيتها، إلى زوجها تعود. عنك تتكلم بطبيعة الحال: أنا ميتة، كلنا ميتون، كلنا ميتون، كلنا ميتون، كلنا ميتون. آه، لا تلوميني، وجدت باب الحمام مفتوحا، لم أقاوم إغراء الماء الدافئ في غمرة الدفء، نسيتك. أين كنت؟ نسيت كل شيء. لم أجد طعاما، لابد أن القطط أكلت. ولكن انتظري، عندي شراب في مكان أمين أحتفظ به، شرابك المفضل، نبيذ أبيض، أتذكرين؟ وأنا أحضرت لك هدية، أحب السوناتات إلى قلبك. في ضوء القمر. 5 سنوات بعدت عنك فلم تطلقني، هذا ما جعلني أعود. أعرف العيب في أنا، إني ألعن اليوم الذي ولدت فيه. أعرف أنني لن أنجب، رحمي طفيلي. وأنت ما ذنبك؟ ولكن ما ذنبي أنا أيضا؟ 5 سنوات بعدت عنك فلم تطلقني، هذا ما جعلني أعود. صدقني، الخارج بالنسبة لي عدم، عدم. الجميع ينظرون إلي كشيء في غير موضعه، أقرأ في نظراتهم قولا واحدا يكاد يكون اتهاما: لماذا لا تعودين إلى بيتك؟ أليس لك بيت يا امرأة؟ وها أنا أعود. على أي حال، ليس في قلبي سوى العرفان بالجميل نحوك، لأنك لم توصب بابك في وجهي. كان يمكنك أن تطردني. دعني أغلق النافذة، أصد عني النظرات العدوانية المتقدة. الصداع لا يفارقني. تريدني أن أدلك لك مواضع الألم؟ ربما أمكنني أن أريحك. تستطيعين؟ أتشعر بتحسن؟ السر في كل ما حدث لك امرأة، امرأة كانت أنكر من غيرها، دخلت حياتك متظاهرة بأنها تحبك وتريد أن تشاركك حياتك، وصدقتها، خدعتك بنظراتها البريئة وجمالها، ثم اكتشفت بعد ذلك حقيقتها،
سقط القناع عن وجهها وخرج الغول الذي كان مختفيا وراء الوداعة والكلام المعسول، وعرفت على يديها ما هو الجحيم وما هو العذاب. كفى كفى. كانت المرأة التي أحببتها ورضيت أن تربط مصيرك بها أكذوبة حية، وهما، حلما، حلما داخل حلم. وفي هذه الغرفة ذاتها التي ترقد فيها الآن، تعرف أنت ماذا فعلت؟ مضيت شهورا تلو شهور أقاوم الكراهية التي بدأت تزحف إلى قلبي، شهور وشهور قاسيت من الوحش الذي خدع ابني وتزوجه. طوال حياتي كنت أدعو الناس للحب والمودة، اسود المستقبل في عيني. أنا التي كنت أمن النفس بشيخوخة آمن في بيت ابني، وانهار صوابي. لكن لماذا؟ لماذا أحكي لك كل هذه الأشياء؟ لماذا؟ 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 هذا الحلم كل ليلة. المشهد الثاني. أنا محاكاة لشيء موجود في عقله، أنا إيماءة لماضيه وحاضره، أما مستقبله فتلعب به أنامله لعبة الخيال والعاطفة. صورة واضحة لشكلي لم تكن لديه، هذا كان دافعه إلى الإمساك بي في قبضته. كان يفكر في ليس كلحم ودم، ثم يمضي يفرض إرادته على مادتي. سمعته يهمس: أريدها نحيلة نحيلة، هشة، ليس كالرخام بل كالزجاج، كلب اللور أريدها، وفي نقائه أيضا. وهمست إليه بالإغراء الكبير. أزهرت السماء وردا أزرق في أغصان الشجر، عبق أريقه الوجود. لم يعد النور يغني إلا بصوت خفيض، نور يضيء القلب ولا يعمي البصر. من إغراء إلى إغراء، قطرة قطرة من القنينة، حتى امتلأ سكون روحه بالهمسات. لكنه كرجل ما لبث أن عرف أنه لن يكون هناك نهاية لمثل هذه الإغراءات. صاح يطرد اللمسات في هدوء الليل قائلا: متى تخاذلت مرة فستغريك مغريات شتى بالتخاذل مرة تلو الأخرى. انهار على كرسيه الخشبي، وبين راحتيه انكفأ وجهه وقال باكيا: وفي النهاية مجرد مشوش. هب من جلسته المنكسرة، مضى يركل كل ما حوله في هياك. الرفض العنيف غايته. أريد شيئا لي وحدي، أقنعة خزفية، ببغاوات، أظافر مسقولة، لا أريد، كلا لا أريد. يدفع بيديه الأشياء
ستقع على الأرض وتتحطم. شيء لا يشاركني فيه غيري، هذا ما أريده ولا أريد غيره. ومع كل دفعة كنت في آن واحد أنكمش وأتمدد، أنكمش وأتمدد، أتخذ شكلا حاسما. أيها القلب الحافل بالأحلام، بلواك أعرفها، اليدان في الوحل غارقتان، من يدري، قد تصحو ذات يوم فترى اليدين السمراوين عامرتين بالنجوم. أجل، بعد أن طهرها المطر لن يكون لسعادتك أيها القلب الظمآن حدود، ولن يقف عائق في طريقك بعد ذلك. ستصبح ملكا على الحقول والصحارى والبحور، وتتحقق فيك معجزة مثل تلك التي حققها السيد المسيح عندما بارك وأكثر السمك صرخ. سأقاوم دائما وأحاول أن أفرض إرادتي. ركعت أمامه وقلت: لتكن أنت أنا، لكن زد الصورة وضوحا، زدها وضوحا، جسمني. أمسك جدائلي بقبضتيه، ولادة بلا معاناة لا توجد. كتمت ألمي، صرخ في: أدرك تماما بنية المادة التي أشتغل فيها، لا خضوع إلا في بعض التفاصيل. لم يكن قد امتطى حصانا قط، لكن الأمر بدا مثل ترويض فرس جموح. في فجر ذات يوم سمعته يقول منتصرا: ها أنا أسيطر على الموقف في النهاية، كل شيء جاهز من حولي. أشفقت عليه من كل فكرة سابقة لأوانها، همست في أعماقه: حذاري، حذاري، قد يكون الأمر مجرد خداع للنظر. شردت نظراته ومضى يقول كمن يحادث نفسه: يسير المرء بطوله، يدقق النظر فيما حوله، ويختبر كل ما يصادفه، ثم في آخر النهار وهو يلفظ أنفاسه الأخيرة يتبلور كل ما رآه وخبره في صرخة واحدة. كان القمر فوق الجدار عاليا هناك وسط السماء، محاطا بهالة فضية مثل سوار، وأنا خلف الجدار، من حولي ثعابين سود تزحف من البحر المهيب الممتد إلى الأفق حتى يلتقي بالسحاب الرهيب الصاعد إلى القمر. أصرخ في هلع، والبحر من خلفي يتصاعد هديره في رتابة كأنه ثكلى تنوح، وأتطلع إلى القمر الساهم في رجاء، فأراه في هالته الصفراء وسط القمائم السوداء يبكي في صمت. صاح في: كل شيء هنا. دق على صدره وكرر قائلا: كل شيء هنا. ليل ورماد معطر، ورقتا شجر، برع من ذابل، وعنق من المرمر. دفقة أخرى وأبرز صورة واضحة في عقل ذلك الحبيب القاسي. أحبه، ألعنه وأرثي له. متأرجح هو، ممزق، منغرس في الماضي، يتلمس أيضا وثبة إلى المستقبل، متقلب، تمر خلاياه من الحياة إلى الموت، ومن الموت إلى الحياة عبر إجراءات لا تعرف التوقف. كلا، ليس الأمر خداعا للنظر، مطرقة تنهال على ضلوعي، ومسامير تدق
تدق بشرة أكثر خشونة مما هو مألوف جئت، لكن بالليل تتحقق لي بشرة ملساء، ملساء بأقصى قدر يمكن أن تتيحه خامتي. مسامير تدق، حبال تتقطع. ألقى بدبلتها الذهبية على الأرض، كانت تتدحرج تتدحرج حتى استقرت عند سيارة أبيها. هددوه، حقروا من شأنه، قالوا له عشيقة قذرة أمرضته بمرض معدن. قادرة أنا أن أترجم أفكاره. لعنوه، صمد وأعرض، تتأرجح طيناتي بعواطفه، وفي لحظات يأسه وأحزانه تنعكس علي ظلال زرقاء رمادية، وتختلج بداخلي في لحظات طموحه الرعشات التي كانت تحرق أنامله عندما كان ما يزال يشكل نموذجي. صلبة أنا من أنبوبة معجون الأسنان لم أخرج، متمردة أنا فلست بقايا إنسانية تحجرت، ولم أغلب بعد على أمري رغم هدوئي الذي يبدو. في لحظات الصفاء يبتسم لي، وأشعر بأنامله تلمس جسدي، فأسأله تحبني؟ يجيبني مديوزة الغولة قادرة أن تحيل المخلوقات الإنسانية إلى حجر بمجرد النظر، إلا أنت. امرأة ضئيلة القدر أنا. يقول تعكسين الجهد الذي تطلبته الحياة مني. وأقول له أنا صورة ما زالت في مخيلتك. يقول قطعة من العالم المرئي أنت، مثل صخرة، مثل عصفور يتأهب للانطلاق. همست له يا حبيبي، أنت أحببت ظلا وفنيت فيه، وأنا الظل الذي أحبك وفنيت فيك. صمت ثم صمت، لا أحد عاد يطرق الباب، لا أحد يجيء. تراكم التراب في الأرجاء، وعلى الشحوب وجهه، وأصبح في كرسيه شكلا شمعيا في الفراغ. الحوائط بيضاء عالية لا نوافذ، الغرفة فسيحة فسيحة كأنها بلا حوائط. التفت إلي ذات مساء بعينين واسعتين محمومتين وسأل تريدين أن تعرفي؟ همست، لست بحاجة إلى تفسير. قال صقلتك إيقاعات البحر الأبدية. قلت لست نصبا يقام تكريما لميت، أو تذكيرا بحدث جلل. قال أنت الطبيعة كما يجب أن تكون. أنا شكل مختصر، أنا حفر داخل كتلة، تجويف أنا أتيح للضوء والهواء الدخول إلى حياته. أنا استجابة إلى رغبة، رغبته في استكشاف داخلي بأطراف أصابعه. أيقيم بكهفي وهو قابض علي؟ أنا جزء منه، ثقب في كتلته، جرح وهو متأمل في. أنا وهو، أنا وهو، كل واحد في علاقتنا بالفراغ والمساحة والموت،
عالم خارجي، زحام، جزئية في وجه من خلال انفراجة ساقين، أشكال متآكلة في فراغات محرومة من أي هدف جمالي، ذباب وعوام، بقايا لا تعني سوى سارق قبور أو نابش قمامة، حملني بين ذراعيه المعروقتين وضمني إلى ضلوعه وقال: لنهرب، السنون مضت بنا ولم يعد في الإمكان أن نبدأ من جديد. القافلة أوغلت في الصحراء ولم يعد بالمقدور أن نعاود الرحيل. الماء قد نضب والزاد نفد، وما من واحة، ما من نجع ظليل على مدى البصر. سألت: ولو بدأت من جديد؟ بنظرة متوجعة قال: لجرحت نفسي ذات الجرح ولطعنتها ذات الطعنة. جرى بي بعيدا، جائعا، عطشانا، حافيا، أتى بي إلى هنا، هنا حيث انسحب كلانا يستمع إلى أنفاس الآخر، إلى خفقات قلبه. كل منا مركز لوجود الآخر، ثوب أسود، فناء يغطيه رخام أبيض، والغيطان الخضر من ورائه، وعند الأفق من النافذة يقع نخيل لا تحرك سعفة أدنى نسمة. كل منا يعطي للآخر توازنه، كل منا يدور حول الآخر، ومع الآخر يدور الكون، يدور ويدور ويدور، ويسقط بكرسيه، يحاول النهوض لا يقوى، ساقاه لا تقدران على حمله، خذلته المادة. بسط ذراعيه نحوي وقال بلا صوت: الاعتقال. تسمرت عيناه علي وفي حدقتي ارتسمت صورتي إلى الأبد، أسلاك مقطوعة تربط بين أشكال جامدة، علاقات ضاربة بين الطينة الصماء وبين الثقوب. الثقب يكبر ويكبر ويتسع، يلتهم المادة. الثقب أصبح فراغا، نقاء فريدا، مثل ثعبان الشاطئ في الفجر وقوس الأفق. أمواج نائحة تغسل قدمي عذراء في الرمل مغروستين. الجبس تهشم، اللون أبيض على أبيض كحمامة، يدك في يدي. وقفت بجانبي في ثوبك الصدفي، وساقاك عمودان من الملح يحملان قفصا أخضر انفتح، وطار العصفور الغريب مع الموج إلى الأبد. الجبس تهشم، لم يسمع لسقوطه صوت. في صبيحة اليوم التالي جاء الكناس، أزال من على الأرض الحطام وشظايا الزجاج. ضفدع كبير قفز على مربعات البلاط. في السكون المهيب تحولت الأشياء العادية إلى ما هو بالغ الروعة، شيء أبدي نما من تضافر طويل الأناة بين الحدس الجمالي والحسابات الرياضية. المشهد الثالث: موسيقى خفيفة قادمة من بعيد، دقات على الباب، ثم صوت الباب يفتح.
هل تسمح لي بالدخول؟ ها؟ من أنت؟ مهلك، لا تتعجل، اسمح لي بالدخول أولا. معذرة، غرفتي كلها تحت تصرفك. أين أجلس؟ آسف، الكتب في كل مكان، أعرف أني مهمل، فلنزح دواوين الشعر هذه من على هذه الأريكة. والآن تفضلي، تفضلي بالجلوس. شكلك ليس غريبا. حقا؟ إنني مألوفة لك بكل تأكيد. أعرفك تعنين؟ أشعر بداخلي هاتفا يقول لي إنني أعرفك. بل يعرف كل منا الآخر خير معرفة. أي معرفة هذه؟ إنها معرفة حميمة، لا تراوغ، لا تكذب على نفسك. ستموت بداخلي. وأنت، هل بعدي تحبين؟ سأولد في أعماق غيرك كما سبق أن ولدت في أعماقك. هل تغار؟ أنت ابنتي، بل عشيقتك، لا تنكر، لا أحد يسمعنا. متهورة، متجاوزة للحدود، هكذا أردتك. أردتني مرتبطة بعالم غير هذا العالم، وبزمن غير هذا الزمن الحاضر. لم تقدر أي تعاسة ستجلبها علي، كما لو كنت لا أعنيك في شيء. لكني سأمضي أعذب من يقترب مني، سأدحض كل واقع. أنا اتهام، كل أولئك الأغبياء الذين امتلأت جيوبهم، كل أولئك الناجحين في أسواق الواقع، كل أولئك الملعونين الذين يرتادون حناتي، أنا أطمرهم وفي خمري أذيبهم، أغرس أظافري في أعناقهم وأرشفهم، أرشفهم على مهل. يرمون نقودهم تحت قدمي، وتحتهما يرتمون أيضا كل ليلة. أنا غنية، غولة، عنقاء، لا أرحم. ولماذا أرحم؟ هل رحمتني أنت؟ أمتصهم، أجل، أمتصهم وأمضي متجددة على الدوام. لما لا تجيب؟ أجبني. رائعة صيحة الحب هذه، من المجهول إلى المجهول تصدر. شيء غامض أنت، نائ عن الحقيقة المكشوفة. بل قل، شيء منفي أنا. هكذا أردتني لتعذبني؟ لم يكفك أن تعذب نفسك، فأردت العذاب حتى للجنين. من أنا؟ قل لي، من أنا؟ من أنا يا أبتي؟ امرأة من ماخور أم ربة قصر؟ أنت بذرة تفسير. دون أن يكون لي شأن بأي تفسير. أنت على الدوام، أبعد من الكلمة المتحدث بها، وتبدأ بك كل بداية. لا شأن لك بأحد. انظري إلى الجميع نظرتك إلى غرباء، لأنهم عني أنا غرباء. أتسمعين؟ أردتني أقحوانا،
أنظر إليك بعيون والهانة إذا غبت. نكست رأسي وفي العتمة مضيت بعيون نعسانة أنتظر عودتك. لست منهم ولا أنت لهم. أتعتقدين أنني جلبتك لهم؟ أعرف من أجلك جئت. سوف تكونين للآخرين سرابا، أتفهمين؟ اللعنة على الآخرين، سري عندك. في بعض الأحيان عندما أفكر أخاف من نفسي، إني عجوز قديمة قدم الزمان، رغم كل المساحيق والنظارة البادئة علي، أنا عجوز، عجوز إلى حد مخيف. جذوري تضرب بعيدا بعيدا في دياجير الماضي. اهدئي اهدئي يا صغيرتي، تعالي إلي، تعالي، أنت سر الصبا الأبدي، ليس للزمان عليك سلطان. مرتبطة أنا بخالقي الذي منحني الحياة. بل أنت تمنحينني تجربة الاتصال بالوجود. ضيعتني أمك وأنت أعدت لي ما ضاع. ذكرى بعيدة. ما الذي تذكره يا حبيبي؟ يتلألأ في أعماقي شعاع من زمن مفقود. هناك حبيبتي، هناك. تريد لي أن أهدأ حقا؟ لن أهدأ إلا إذا قلت لي هل أنا جميلة؟ هل لي معنى؟ ليس الجمال مرادفا لمعنى، أنت محارة ينصت فيها من يحبك إلى صوت البحر الذي ليس فيها. من أنت؟ من أنا يا أبتي؟ لا أعرف. حسنا، قل لي كيف جئت. اسمعي اسمعي إذن. في البدء كانت ظلمة، فكرت فيك، أضيء الجسد الأسود من الداخل بضوء باهر عكس طوال الليل ظلالا. كان الجو رمزيا، اللون أصفر أصفر، تحول إلى ذهب. قالوا لي كفاك حديثا عن الأحلام. قلت تولد الأغنية ثم يأتي المغني. كانوا يقولون ليس هناك من هي مثل تلك التي تريد، فأقول لنفسي محال، إنني أراها هنا في خيالي في أعمق أعماقي. وأبصرتك تقبلين. قلت لأمك من تلك التي في ثوبها الناصع البياض تنزل من قمة الجبل؟ قالت إنها الدموع. وضحكت، ضحكت بشدة حتى زلزل الوجود. اقترب مني، خذني في أحضانك. انفصلت عنك، أبدو إزاءك منبوذا، لا دنو لي منك. أنت لا تريدني. إذا أخذتك بين ذراعي
وجدتك ظلا. لا تريد أن تلمسني. تلتبس الأمور علي عند الملامسة. بطيفي تريد أن ترتبط، هذا ما تريد. أن أظل أتخيلك، هذا ما أريد. عن بعد لن أكون أنا يا حبيبي، بل صورتي، وسيكون افتتانك بي عشقا لصورة. سيكون ما بيننا استحالة، أعرف ذلك، وأينما قلت ببصري رأيتك. غامرت بالكثير. حتى بحياتي غامرت. وكنت في ذلك أشقى الأشقياء وأسعد السعداء أيضا. ومن أجل ماذا غامرت؟ من أجل صورة. كنت في منفى. وكنت أنت المنفى بلا مؤانسة، محروما من الحضور الراسخ. كل شيء كان يجب أن ينكر حتى تصبحين ملموسا ممكنا يا بنيتي. أكنت خائفا؟ ليس بإمكاني أن أنكر، لكن كان لزاما علي الإمساك بصوت يحاول أن يمضي متجردا، لا من البشر والأحداث فحسب، بل من الزمان والمكان أيضا. صوت يجب أن يصمت الجميع حتى يفد إلى آذاننا. أنا إذن صوت. صورة تجسدت من خلال الصمت. نتعلم الكثير في العزلة. العزلة تجرح. ليس بجائز الشكوى منه. رحلة لا نهاية لها، أو على الأقل لا يعرف الربان أين مرفأ الوصول. أصبحت كلي لك، ما عدت أتنفس إلا من خلالك. مع مجيئي انسحبت من العالم لتتوحد بي، ولكن ما كان لك أنت وجود قبلي. أنا الأغنية. أودعتك عصارة حياتي، وماذا بقي لي بعد ذلك؟ ترين ما حولي، خواء بخس الثمن. أنا منك، لكنني في النهاية لست أنت. والآن نامي يا حبيبتي، نامي. كنت أحلم، أحلم أنك فقدتني، أنك اخترقت الليل ووصلت إلي، نزلت إلى الظلمات لتخرج بي. اشترط عليك ألا تدير لي ظهرك وأنت تأخذني، لكنك نسيت ما أردت. من أجلك خالفت الأوامر، نظرت إلى الخلف وما كان لي أن أنظر، حدقت في الهاوية فاحترقت مقلتاي وصارت عيناي فحمتين. كنت أريد أن أعرف كنه ظلمتك الأبدية. أما كنت تريدني جسدا دافئا؟ لو كانت جولييت قد عاشت، أكانت تصير شيئا ذا بال لحبيبها؟ أردتني حقيقة معنوية، وبذلك فقدت سعادتك. زوجتك فقدت ففقدتني. هذا
ما أفعله كل يوم لهفاتي إلى الحياة الرغدة في وضح النهار، أضحي بها كلها من أجل من أجل ماذا يا حبيبي؟ من أجل أن أرى في الليل ما يخبئه الليل. حماقة غير مبررة ككل تجاوز للحدود. هذا قدري ومصيري. وأنا من أنا؟ تريدين أن تعرفي من أنت؟ تريدين حقا؟ وأنت صغيرة كنا نلعب لعبة، كنت تبحثين عني وراء كل الأبواب، بينما كنت أنا أختبئ بداخلك وأهمس من الخلف في أذنيك: حبيبتي، عمن تبحثين؟ كان هذا في الزمن الغابر. حقا، زمن البراءة قد ولى. والآن أنت خطيئتي، خطيئتي الرائعة. أنت الشيء الوحيد الذي انتزعته وجلبته معي من تلك الجنة البعيدة البعيدة التي ربما ما وجدت قط، والتي طردت بسببك منها. عن إذنك. إلى أين تمضين؟ هل نسيت؟ للحانة قوانينها الصارمة، ولابد أن أكون هناك. عشاقي، عشاق كل ليلة، بانتظاري كل ليلة. أما أنت فسأنتظرك، سأنتظرك بلا عجلة، بلا قلق، مطمئنة، مثلما أنتظر الشمس في الصباح والمطر في الشتاء والأحلام التي تجيء ثم تعاود المجيء في الليالي، لأنني واثقة من مجيئك. سأنتظرك في الظلمة كي تأتي لتنتشلني وتفتقدني، فأنت بعدي لن تحيا، وبداخلي ستموت دوما. هل تسمح لي بالدخول؟ من أنت؟ من أنت؟ أنت؟ كنتم مع مسرحية أمسية عاشقين. بطولة فريدة مرسي، عبد الغفار عودة. بالاشتراك مع عصمت الشناوي، مفيد عاشور، محمد جبريل، جبر عبد المنعم، والسيد رؤوف. أمسية عاشقين مسرحية من تأليف دكتور نعيم عطية، إخراج رضا الجبريل.